السلام عليكم متابعي قناة الاجتهاد، متابعة لمركز الاجتهاد المتواجد بمدينة الدجيرة لابيرغولا. معكم الأستاذة كريمة أستاذة مادة الرياضيات، واليوم إن شاء الله غادي نفتتحوا سلسلة الدروس ديال السنة الثالثة إعدادي، وأول درس إن شاء الله هو الدرس ديال النشر والتعميل متطابقات الهامة ولا en français développement et factorisation identité remarquable. D'abord on va commencer par un petit rappel. دونك كما كتعرفوا بان الدرس ديال الديفلوبمون فاكتوريزاسيون شفتوه في البروميير اني وشفتوه كذلك في الدوزيام اني، والان غادي نعاودوا في لا ترويزيام اني. دونك اون فا كومونسي باغ ان تي رابيل كما قلت. دونك في البروميير اني والدوزيام اني درتو هاد لي 3 ريغل. هنايا عندنا اي بي سي اي دي اي كا دي نومبر quel que soit. Donc, pour développer K par la somme A plus B, qu'est-ce qu'on fait? On multiplie K par A. On obtient KA, كنحصلوا على KA، وهاد KA هي K fois A. كما كتعرفوا بان داك لو سين ديال لا مولتيبليكاسيون ما كنديروش، حيت عندنا هنايا دو لتر اون بو سوبريمي لو سين دو لا مولتيبليكاسيون، مي دائميا هنايا راه كا كتعني كا فوا ا. اي دوزيامون كنديرو كا فوا بي، لا ميم شوز كا فوا بي. هنايا في الوسط عندنا لو سين بلس، دونك غادي نديرو هنايا بلس. داكور، سي كا اي ا لي دو سون دو ميم سين، إلا كان عندهم نفس الإشارة يعني بوزيتيف مع بوزيتيف، alors هذا البرودوي غيكون بوزيتيف. داكور، سي كا اي ا سون دو سين ديفيرون، يا واحد فيهم بوزيتيف والاخر نيجاتيف، هنايا هذا البرودوي غادي يكون نيجاتيف، سكيفي غادي تكون عندنا هنا واحد لو سين موان. لا ميم شوز إيسي، K et B, s'ils ont le même signe, يعني les deux positifs ou bien les deux négatifs, alors غيكون هذا البرودوي بوزيتيف. كيف غتكون هنايا بلس. s'ils ont deux signes différents عندهم إشارتين مختلفتين غادي يكون هنايا لو سين موان. داكور، دونك لا ميم شوز هنايا بور لا دوزيام ريغل. الفرق الوحيد اللي كاين بين هنا وهنا، هنا كاين بلس وهنا كاين الموان. داكور، هذا الشيء كيتحكم فيه، هذا البلس والموان كنتحكم فيه الاشاره ديال هاد الاعداد كما قلت سابقا، وغادي نشوفوا هذا الشيء في الامثله ابخي. هنايا لا ترويزيام ريغل هي لا دوبل ديستريبيتيفيتي. داكور، النشر ولكن على دو فوا. كيسكون في هاد القاعده هذه راه كتعتمد على هذه، اللي فهم هذه غادي يفهم هذه. اشنو هي لا ديفيرونس بين هاد القاعده وهذه؟ ان هنايا كيكون عندنا ان سول نومبر اللي هو ك، هنا كتكون عندنا اون سوم. داكور، اشنو درنا هنايا؟ درنا ك ضربناها في ا، ابخي ضربناها في بي. غنديرو لا ميم شوز هنايا، غادي نبداو ب ا، غنبداو ب ا، غادي نديرو نطبقوا هذه القاعده، يعني غنعتبروا بان عندنا ا فاكتور سي بلس دي غتعطينا ا فوا سي ها هي، ا فوا دي ها هي. وندوزو لبي غادي نديرو لا ميم شوز، بي فوا سي كتعطينا بي سي، و بي فوا دي غتعطينا بي دي. الاهم في هذا الشيء شنو هو بالنسبه لي؟ اهم هو انكم تضبطوا لي سين اللي كيكونوا هنايا الاشارات، يعني باش تعرف واش غدير زائد ولا ناقص. باش تعرف واش غدير زائد ولا ناقص على حسب القواعد ديال الضرب. كما شفتوا في السنه الاولى اعدادي درتوا بان الا كان عندكم un nombre positif multiplié par un autre nombre positif, ou bien un nombre négatif multiplié par un autre nombre négatif, هاد الحالة كيعطيونا un nombre qui est positif. D'accord? Le produit de deux nombres qui ont le même signe, c'est un nombre qui est positif. والعكس صحيح. إلا ضربت un nombre positif fois un autre nombre négatif غادي نحصل على un résultat négatif. D'accord? La deuxième chose, فاش كدوزو من la première partie la deuxième partie كنقولوا بأننا درنا le développement. وفاش كندوزو من la deuxième partie à la première partie كنكونوا درنا la factorisation. D'accord? Le sens direct c'est le développement, le sens réciproque c'est la factorisation. في هذه الحالة فاش كنديروا la factorisation هذا le nombre K s'appelle le facteur commun. Facteur commun هذا هو اللي كيتسمى facteur commun. Après في les exemples غادي نوريكم كيفاش كنلقاو هذاك le facteur commun. ندوزو دابا les exemples ديال le développement، يعني غادي نمشيو في le sens direct كيفاش كنديفلوبيو ولا كيفاش كنشرو.
نبداو بالبروميي اكزامبل a égale à 3 facteur 4x plus 7. هاد l'expression هي هادي d'accord tel que k égale à 3 a égale à 4x b égale à 7. شنو قلنا هنا غنديرو k fois a plus k fois b. k في هاد الحاله كتمثلها لينا 3 دونك غادي نديرو شنو k fois a يعني 3 fois 4x plus k fois b اللي هي هادي 3 fois 7. Dans ce cas ما غاديش نحيد لو سين دو لا ملتيبليكاسيون هذا ما غاديش نحيدو علاش حيت الا حيدتو اش غيوقع غتولي عندي 34x داكور دونك خصني ندير هنايا لو سين دو لا ملتيبليكاسيون لو ريزولطا نحسب 3 fois 4x بالنسبه لو برودوي فاش كنحسب لو برودوي ديال دي اكسبرسيون ليترال دي اكسبرسيون ليترال هي التعابير الحرفيه اللي هي التعابير اللي كيكون فيها حروف واعداد باش كندير لو برودوي الجداء كنضربوا الاعداد في الاعداد والحروف في الحروف داكوغ الاعداد في الاعداد والحروف في الحروف هنايا 3 في 4 تعطينا 12 هنا ما كاين والو هنا كاين اكس اكس فوا 1 هي اكس دوك غتبقى عندنا اكس سيبوزون كو عندنا هنايا اكس مثلا 3x fois 4x اش غنديرو 3 fois 4 هي 12 x fois x هي x au carré مي بويسك هنايا ما عندنا والو غتبقى لينا x fois 1 هي x plus 3 fois 7 هي 21. هاد les deux termes on ne peut pas les simplifier ما نقدرش نبسطوهم pourquoi parce qu'ils ne sont pas de même famille هذا فيه 12x هذا فيه 21 ما فيه والو donc on ne peut pas les simplifier. La somme et la différence, pour simplifier, il faut que les termes soient de la même famille. D'accord? Deuxième exemple, هنا يا شنو عندنا؟ عندنا k في هذه الحالة هي moins 2 a هي 3x b هي 5y غنديرو la même chose. دابا غادي نطبقوا هاد القاعدة اللي قلنا هنايا ديال لو برودوي وديال لو سين. D'accord? عندنا k elle est négative 3x elle est positive. Négatif fois un nombre positif. Négatif fois un nombre positif. Donc le résultat est négatif. On va dire 2 fois 3x. Deux autres tania. K fois B. ما غاديش نمشي ديريكتومون غادي ندير موا غير حيت هنا كاينه موا. نو. خصنا نشوفوا لو سين ديال لو برودوي. K fois B. K est négatif. B elle est aussi négatif. فاش كيكون عندنا لو برودوي دو دو نومبر نيجاتيف غيعطينا ان ريزلتا كي هي بوزيتيف دونك غادي نديرو بلس 2 fois 5 y. داكوغ هاد الطريقه كتبان لي انا احسن من انكم ديروا الاقواس. كاين اللي كيدير الاقواس غيدير بحال هكا غادي نديرو هنايا بين قوسين غادي يدير moins 2 fois 3x وغادي يدير موان وغادي يدير عاوتاني moins 2 fois 5y. هذه صحيحه مي جو بريفير انكم تفاداو لي بارونتيز لو ماكسيموم داكوغ غير كتلفكم في الاشاره دونك كنشوفوا من الاول لو برودوي شنو هو لو سين ديالو كنحطوا لو سين ديريكتومون نيجاتيف فوا نيجاتيف غيعطيني ان ريزولتا كي بوزيتيف ونحسبوا moins 2 fois 3x هذا نومبر نيجاتيف فوا بوزيتيف غيعطينا نيجاتيف 2 fois 3 c'est 6 ou x plus 2 fois 5 c'est 10 y. La même chose, on ne peut pas simplifier. حيت هذه لا فامي ديالها بوحدها وهذه لا فامي ديالها بوحدها هذه فيها x هذه فيها y دونك غادي نخلي لو تيرم ولا ليكسبرسيون كما هي. ندوزو لو troisième exemple اللي هو c. هذا c بحال هذه قلنا شنو كنديرو كنبداو بهنايا ب a كنشرو على c plus d ابري كندوزو ل b كنشرو على c plus d دونك غادي نديرو لا ميم شوز a في هذه الحاله هو 2x دونك غناخدو 2x غنشرو على 5x moins 4 اللي نساليو ندوزو ل 3 ونشرو على 5x moins 4 دونك نبداو ايكال 2x fois 5x positif positif le produit récon positif ثانية 2x positif moins 4 elle est négatif donc le produit récon négatif moins 2x fois 4 2 double 3
3 positif, 5x positif, donc le produit va être positif. Plus 3 fois 5x. La même chose, 3 il est positif, moins 4 il est négatif, donc le produit va être négatif. Moins 3 fois 4. Maintenant, on va donc نبداو بهذا le premier produit. غادي نديروا الاعداد في الاعداد والحروف في الحروف. 2 fois 5 c'est 10. x fois x هي x au carré. Moins 2 fois 4 pardon c'est 8. وهنا un seul x ونحطوا x. Plus 3 fois 5 c'est 15. ونحطوا aussi x. Finalement 3 fois 4 c'est 12. هنا واش غنخليها بحال هكا ولا لا؟ اكيد ما غنخليهاش بحال هكا. il faut simplifier حيت الا كتلاحظوا عندي هاد لي دو تيرم هادو ils sont de même famille. هادي فيها x وهادي فيها x, donc il faut les simplifier. عندي moins 8x plus 15x, donc هادي غنخليها هي الاولى 10x au carré, وغنحسب moins 8x plus 15x. donc الى عقلتوا في السنة الأولى إعدادي كذلك درتو la somme et la différence des deux nombres relatifs. غادي نحسبوا moins 8 plus 15 égale à combien؟ عندنا كناخذوا le signe de celui qui est plus loin de 0 اللي هو 15, le signe ديالو plus يعني غتعطينا واحد le résultat positif, وغادي نديروا 15 moins 8. 15 moins 8 هي شحال؟ هي 7. D'accord? Moins 8 plus 15, il y a 7. Donc, غادي نحسبوا moins 8x plus 15x, il y a 7x moins 12. Ça fait qu'on a la famille des x au carré, la famille des x et la famille des nombres. D'accord? J'espère que c'est un peu plus clair. D'abord, غادي ندوزو العكس, يعني إلا بغينا نرجعو العكس بغينا نديرو la factorisation. D'accord?